شو عامله accident؟ Oh mon Dieu كيكي، لا لا، بعدني جاية من عند الكوافير. هلا بعدك جاي من عنده؟ صار لك من الساعة 9 الصبح. إيه ما بعرف اليوم شو صاير له. حبيبي شو صاير معك؟ شو فقع معك السشوار؟ Non non، oh mon Dieu كيكي، مش السشوار، بس هو الكوافير ما بعرف منه طبيعي اليوم. سوي لي شعراتي ما طلعوا مثل العادة، قلت له ما حبيت. إيه؟ قال لي OK حممي بنرجع بنساوي، رجع حمم لي وسوا كمان ما حبيت، قلت له c'est pas joli du tout. قام رجع قال لي حممي بنرجع بنساوي، قام اخر شي قلت له fine هول هني هول شعراتي OK OK كثير منيح، بس please please ضرب لي ضربة صغيرة من هون. قال لي ضربة صغيرة؟ كذا ضربة.